rapport المنافس نتاعنا، لذا يوصلوا les mêmes joueurs يلعبوا، les mêmes joueurs كي ثم usure physique، mentale في وسط الماتش. الحمد لله on a su gérer les temps faibles نتاعنا باش ما ال score ما هربش. هو هرب شوية les 5 points quand même، sachant que احنا لازم نربحوا، nul ما يكفيناش، ما لازمك تعمل plus 6 عليه. الحمد لله توفيق من عند ربي وبرشا رجوليه وحب مريول من عند جوارات، beaucoup de talent زاد d'envie، ومساندة نتاع الجمهور العزيز هذايا زاد قيمتها كبيره، وربي وفقنا. mais اللي صار في ال fin match حاجة historique، ما خاطر ما تصيرش ديما، يصير قلبنا طراح في ال hand mais مش كيما هكا. section handball في النادي الافريقي في تاريخ النادي منذ الاستقلال ديما تشرف في النادي وديما تفرح فيه. توا صحيح رجعنا للتتويج بعد مده نتاع 6 سنين même، y a pas eu de titre، معناها مده طويلة برشا، وهذه حاجة نبنيو عليها للمستقبل، وان شاء الله تحل الشهية الفروع الكل. صحيح، bon هو راهو التتويج قيمته هي البطوله، بطوله. bon très souvent هكا هكا في ال handball باش تلقى روحك تلعب ضد الجار ولا ساعات ضد النجم الساحلي، خاطر عندنا مده طويلة ما طلعتش جمعية رابعه في كره اليد، à part شوية في الكاس نادي ساقية الزيت. donc oui، bien sûr عنده طعم خاص كي تربح titre في ارضك قدام جمهورك. c'est le premier titre في ال handball نهزوه في القرجاني، خاطر قبل كنا ديما نلعبوا في قصر الرياضة ولا في قاعة رادس، ولا نكهة خاصة و une communion كبيرة مع الجمهور، وان شاء الله ديما الشعب الافريقي فرحان.